بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. أنت الغني ونحن الفقراء إليك، أنت القوي ونحن الضعفاء بين يديك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك، اللهم هب لنا من لدنك عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصالح أعمالنا، واغفر لنا زلاتنا وتقصيرنا. اللهم تقبل منا رمضان، واجعلنا فيه من عتقائك من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا إلى قيام ليلة القدر وتقبلها منا. اللهم وفقنا إلى قيام ليلة القدر وتقبلها منا. اللهم وفقنا إلى قيام ليلة القدر وتقبلها منا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النيران، وأعتق رقاب مشايخنا وعلمائنا ومصلحينا وكل من له حق علينا من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم اهد قلوبنا وطهرها يا ربنا من النفاق والرياء والحقد والحسد والبغضاء، وطهرها يا ربنا من حب الدنيا والتعلق بكل من سواك وكل ما سواك، لا ملجأ ولا منجا منك إلاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقرب إلى حبك، نعوذ بك أن نوالي من عاداك أو نعادي من والاك أو أن نركن إلى الظالمين. اللهم عليك بالظالمين وأعوان الظالمين وأنصار الظالمين والمدافعين عن الظالمين. اللهم إنهم عبيدك ولا يعجزونك، اللهم فأحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، فإنهم قد طغوا وبغوا وغرهم حلمك واستبطأوا آخرتك وأمنوا عقوبتك يا عزيز يا ذا انتقام. اللهم انتقم منهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم نجِّ المسلمين المستضعفين من أيدي الظالمين. اللهم احفظ بلاد المسلمين من الظالمين الخائنين. اللهم إنا نسألك أن اللهم إنا نجعلك في نحور الظالمين ونعوذ بك من شرورهم أجمعين. أقول اللهم كن لعبادك المستضعفين في كل مكان، اللهم ثبِّت أقدامهم واربِط على قلوبهم وأنزل السكينة عليهم. اللهم اشفِ مرضاهم وداوِ جرحاهم وفُكَّ أسراهم وعافِ مبتلاهم وانصُرهم على عدوِّك وعدوِّهم يا رب العالمين. اللهم ارحم تقصيرنا واجبر كسرنا وتول أمرنا وأحسن خلاصنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. رب استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم ارزقنا القبول، أعذنا من الشرك ما ظهر منه وما بطن، نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم ارزقنا التسليم، اللهم ارزقنا التسليم، اللهم ارزقنا التسليم، ولا تجعل في صدورنا حرجا مما قضيت وشرعت يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا أحوالنا ورب لنا أولادنا ورب لنا بناتنا، واجعلهم قرة أعين لنا، واحفظنا وإياهم بحفظك يا حفيظ يا عليم. اللهم إنا نستودعك فطرتهم ونستودعك دينهم ونستودعك عقولهم ونستودعك أخلاقهم ونستودعك أعراضهم ونستودعك صحتهم ونستودعك سعادتهم في الدارين يا رب العالمين. اللهم
وإنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم على طاعتك أعنا، ومن شرور خلقك سلمنا، وإلى غيرك لا تكلنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وامكر لنا ولا تمكر بنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، وادخلنا الجنة من غير سابقة عذاب ولا حساب. اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.